أن استعمال الصائم للمعجون لتنقية أسنانه وتطيب نكهة فمه لا بأس به ما لم يصل إلى معدته، فإن وصل إلى معدة فإنه يكون مفطرا إذا وصل إلى ذلك باختياره. وأما ما تهرب منه عند استعماله في الفم، ما تهرب منه إلى المعدة بغير اختياره، فإنه لا يفطر به، لأن من شرط التفطير أن يكون الصائم متعمدا لتناول المفطر، وهذا لم يتعمد تناول ما يفطر به. ويدل لجواز ذلك أن السواك يجوز للصائم، بل هو مشروع في حقه في أول النهار وفي آخره على القول الراجح. قال عامر بن ربيعة: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ما لا أحصي يتسوك وهو صائم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. ولم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على استثناء الصائم بعد الزوال، والأصل بقاء النصوص على عمومها، وعلى هذا فيجوز للصائم أن يتسوك.